السلام عليكم الغزالات ديالي والحباب ديالي، كنقول لكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف. شكرا على الميساجات ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم. كنقول لكم لهلا يخطيكم عليا. الصراحة كما قلت لكم ماشي بخلت عليكم، ولكن الصراحة كتجي واحد الطاقة سلبية، صافي كتحيدي كلشي وكتبغي تخلي كلشي، ولكن دائما كنقولها كاينه نقطة اللي كتكون سوداء، ولكن ما شاء الله وسط نقطات بزاف بيضاء. كنقول لهم لا يخطيكم عليا. شكرا على حبكم، شكرا البنات اللي كيتصلوا بيا وكيقولوا لي رجعي معانا وعلى شهواتك. شكرا للموات والخوالات اللي كنقول لهم لا يخطيكم عليا، تنقول لهم بيكم غنبقى مستمرة، ودائما غنبقى دائما نعطيكم اي وصفه من قلبي، وان شاء الله نحاول نرجع معكم بكل قوة. وهنا بغيت نبارطاجي معكم دويره درتها في مرة، عجبوني بعض les articles، وكذلك بغيت ندير معكم هاد المخبوزات اللي كنديرهم ب la pâte feuilletée الغير مخمره. وقبل ما نبداو حبيبتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وخليكم معنا باش نديرو دوره ونوريكم التخفيضات اللي لقيت السيمانة اللي فاتت. بالحق هذا الفيديو صورته السيمانة اللي فاتت ويلا كتاب نحطو لكم، فخليكم مع la vidéo. وهنا كما كتشوفوا حبابي بديت معكم من هنايا من هاد البانطوفات، الصراحة ديال فيهم ثمن زوين. انا كنوريكم au même temps كنوريكم الثمن. وكذلك دايرين هاد البينوارات هنا بحال دابا هادي دير لها الزجوري دير ليها 100 درهم، وكاينين اللي دير ليهم 69 70 درهم. صافي كاينين des gilets، كاينين هادو ديال الدراري الصغار تاهما فيهم تخفيض. ولكن الصراحة هادو زوينين البنات، اللي déjà qualité ديالهم زوينة. انا خايده منهم doudoune الجاد، الصراحة راه ما شاء الله 3 سنين وهي عندهم اكثر، كنصبنها ونعاودها، الصراحة بقات في نفس ال qualité. وكذلك هاد البينوارات اللي دايرين لهم هكا ديال haut de gamme ديال العيالات oversize اللي دايرين لهم 219، هادو اللي بغات تسخن هكا على شكل peignoir قبيه. وكذلك دايرين هاد البينوارات 139، وهادو اللي فيهم قريبات على Saint-Valentin داير لهم 149. وهنا كما كتشوفوا هادو هما حتى هما ديال 149 هكا اللي، ولكن ماشي غلاظ البنات، رقاق شوية. واللي عجبوني الصراحة هما هاد الدودونات اللي دايرين فيهم تخفيضات زوينين، وهاد les gilets pour les femmes ou pour les hommes، يعني بالنسبة للرجال وبالنسبة للعيالات. هاد الجيليات صراحة حمقوني انا، هاد الحمرين، وكذا كاين هاد الخزي، كاين هاد ال bleu ciel البارد، وكاين le noir. هاد الخزي انا عندي بحالو، ولكن صراحة عجبني الاحمر وقلت نبارطاجيه معاكم، وكنت بارطاجيتو مع البنات عندي وعجبهم بزاف الصراحة. واخا انا كما قلت لكم عزيز عليا الوان flashy. وكاين هاد البيجامات اللي كانوا دايرين ليهم تقريبا 3000 وشي حاجة، دابا دايرين ليها 80 درهم. هاد البيجامه ديال الدراري الصغار وال qualité ديالها زوينة. كاينين هاد البيجامات اللي كيكونوا هكا على شكل كرونوات كيجيو زوينين، خايله منهم انا الوليدات ديالي صراحة كيصدقوا زوينين. وجوري عجبها هذيك البيجامه اللي هزات، هذه دايرة 100 درهم البنات. وكذلك هاد ال polaire اللي على شكل ديال كوزا دايرة لي 69 بالنسبة للوليدات ديال الدراري، ها هي 69 درهم. صراحة هما زوينين البنات. وكاين حتى هاد التريكوات زوينين للبنيتات، كاينين هادو دايرين لهم 59 هاد التريكوات، ولكن ما بقاوش les tailles، يعني les tailles اللي عندهم هما هادو. كاين سنين، 3 سنين، 4 سنين، 7 سنين، ما كاينش طايات كبار. يعني بحال دابا انا بغيت ناخذ الجاد 8 سنين ما لقيتهاش. كما كتشوفوا هنايا حتى ديال البنيتات عجبوني هادو اللي فيهم les palettes، ولكن ما لقيتش قد جوري الصراحة. كي لقيت 3 سنين قد قد ما بغيتش ناخذ قد عمرها، بغيت ناخذ زعما اكثر باش يبقى لها هكا وافي، تخافي تصبن ولا شي حاجة. ديما التريكوات البنات الا كتشوفوهم خذوا كبر من العمر ديال الوليدات ديالكم، باش هكا تصبن شي حاجة تقز وشي حاجة كيكون يعني وافي، ماشي بحال قد قد. كاين حتى هاد الجاكيطات هما دودونا ديال 129 بالنسبة للبنوتات. صراحة هادو ضامناهم ليكم لحقاش خديت منهم انا الوليدات وصدقوا ليهم، خصوصا ديال جاد كاع كان باقي صغير وخديتها ليه وصدقات ليه. كاينين هاد السريولات هكا سورفيطات ديال العيالات هكا كبار، حتى هما دايرين ثمن زوينين، دايرين ليهم 100 درهم، وكاين 79 89، يعني مخلطين ديال القبيه وسروالها، بحال دابا هادي مع سروالها دايرين لها 79، والاخرى ديال يعني كل وحده دايرين لها. وهنا كما قلت لكم البنات الصراحة كاينين تخفيضات اللي زوينين الصراحة، وباثمنه اللي يعني بحال دابا انا الصراحة اللي عجبوني بزاف ماشي حوايج العيالات، عجبوني حوايج الدراري الصغار، وكذلك حوايج des بيجامات ديالهم ديال les enfants، يعني ديال الدراري الصغار. وبالنسبة لشي حوايج ديال العيالات اللي كاينين رخاص، بحال دابا هاد ال cape دار لي 149 درهم، وكذلك الجيليات اللي حمقوني انا غنلبسو معكم باش تشوفوه. شفتوا هنا لبست هاد ال gilet وكنقول لكم راه يعني راه طويل، كيجي طويل ما كيجيش قصير. انا راه حيدت هنايا ال manteau ديالي، كنت لابسه بالحق انا gilet كيجي طويل بحال هكايا، وكيجي بحال هكا وكيتسد وكيجي زوين. ولكن هنا ما كان معايا حتى حد، ما عرفتش واش ناخذ هذا اللون ولا لا، فتتقول لي واش كاين هذا اللون واش غنلقاه ولا لا. كما قلت لكم الصراحة كاين ما يدار، كاين ماذا، كاين بحال البانطوفات اللي هكا ديال demi-saison اللي هكا خفاف كتخرجي بهم، ولكن بحال هادو اللي بحال شكل اوغ ما كتخرجيش بهم، كتلبسوا هادو البانطوفات صغار للدار. كاين بحال الشبشب زوينة هذه خفيفة، ما دير لها 30 درهم على ما اظن هذه، وما عرفتش شحال 53 درهم، ولكن زوينة تقدري تخرجي بها هكا خفيفة، وديرنا في هذاك ال style ديال الورده. كما قلت لكم كنهبط هكا وكنوريكم الاثمنه باش هكا اللي بغات تعرف، اللي بغات دير حتى هي دويره في مرجان. وهنايا لاله غنمشي معكم الماعن، لاله هادو جابوهم جداد، هاد ديال les assiettes creuses كيجيو زوينين هكا هكا، ولا تحطي فيهم شي حاجة. وكاين هاد les assiettes هما كنقول لكم 15 درهم، هما زوينين هادو، الجاج ديالهم زوين اللي بحال هكايا. كاين هكا السوبير ديالهم، كاين assiette، كاين creuse، كاين هادو علاش كنجمع هكا اللي كيبغي يحط هكا في رمضان. هاد الكوبا شوية مغلينها، ولكن داير لها شي 149 يورو، 150 درهم، ولكن ثقيلة البنات. صافي هنا الحوايج اللي معروفين وكتكون ديما ما وريتهمش لكم، يعني وريتكم الحوايج اللي جايبين جداد. وكاينين هادو تا هما جاهم زوينين ديال السنيده. وغادي نمشي معكم اللي عجبوني هاد الكيسان، انا عندي بحالهم خيط النص ابيض والنص كحل، حتى هما دايرين فيهم غادي 99 درهم على ما اظن. شتي كيقولوا لهم la girafe. كاينين هادو زوينين حتى هما ديال بحال هكا الموناضه ولا العصير، حتى هما زوينين. وهنايا كنقول لكم هاد ديال الجوا ديال المخاد دايرين ليه 21 درهم، والثوب ديالو زوين البنات وكبار هكا، اللي كيبغي يغلف بهم مثلا مسان ديال الناموسيه ولا ديال هكا. وكذلك غادي نديكم هذا لواحد البريقات اللي عجبوني، ما عرفتش واش باقي ندير لهم promotion، زوينين هادو. كاين ديك الصغير والمتوسط والكبير، وكاين كذلك واحد اخر كانوا دايرين لي تقريبا، واحد السيدة تلاقيت معاه قالت لي خديتو 25 درهم الكيسان ديالو، هذا اللي ديري فيه tisane ولا ديري فيه مثلا لويزا ولا ديري فيه بحال هكا، زويونه البنات. ولكن تلاقيت مع واحد السيدة راه غتكون حدايا في الجنب، هادشي قطعت الصوت لان كانت الموسيقى. زويونه البنات. بالنسبة لهذيك الكوبا داير لها 20 درهم، هذيك اللي حدا البريق، وهاد البريق اللي transparent قلت لكم ديال هكا ديري فيه لويزا ولا ديري فيه شي حاجة. قالت لي واحد المرة خداتو بكيسانو، ب 4 كيسان خداتو ب 25 درهم، دابا هو داير لي 20 29 لا 20 درهم، وزويونه البنات. كنت كنفكر واش ناخذ ولا ما ناخذوش. وهنا غنمشي معكم مباشرة بعد ما درت بكم جولة، غادي ندخل مباشرة pâte feuilletée اللي كانت بقات لي، قسمت نصها درت لها اللي كي شاركت معكم la galette des rois. وهنا بقات عندي في الثلاجة، جبتها مباشرة نديرها في الثلاجة لتحت. صافي كنطلقها كما كتشوفوا هكا، لان جيت مع 4 خاصني ندير ال goûter للوليدات، جبت معايا جاج من المدرسة مع 5 وخاصني ندير لهم ال goûter. فهنا باش كنقول لكم la pâte feuilletée كتكون مصايبيها، اللي منزلاها معكم راه كاينه في القناة البنات اللي غيسولوني، راه عندي ديروا la pâte feuilletée بنات ام جاد راه غادي تعطيكم هذه الغير مخمره البنات، كتقدري تصايبي بها les croissants او تصايبي بها المالح والحلو، واخا على كرواسون ماشي مخمره راه كتجي رائعة كما غتشوفوا معايا. دابا غادي نسرحها بحال هكا وغادي نخرج منها les croissants، تقدروا تخرجوا les schnecks، تقدروا تخرجوا اللي بغيتو. وكما قلت لكم كنصايبها انا على اتساع، وكتبقى عندي النص كنخدم به مثلا ديك الحاجة اللي محتاجاها والنص كنخليه، وانا كنديرها moitié ما بين الحلوة والمالحه، يعني كتجيني في المالح وتجيني في الحلوة. وصراحة راه قلت لكم هانتوما غتشوفوا ال feuilletage، غتشوفوا كلشي. شوفوا هنا كنقول لكم السمك ديالها، وشوفوا ال feuilletage راه كيبان في يعني في هذا. ما كنعطيكم اي دائما اللي شحه اللي غتخرجكم وتفرحكم قدام الضيوف ديالكم ولا قدام العائلة ديالكم. هنا صافي كما كتشوفوا بحال كنعبر بعينيا وكنحاول نمشي على شكل مثلث باش نخرج بها كرواسون، كنطلع من التحت مثلث وكنهبط من التحت قد قد باش كنبقى غادا على هاد المنوال. هنا ضروري كتجبدوا بحال هكا باش تصاوبوا على شكل كرواسون، كتجبدوا الطول ديالها صافي وكديروا فتيحه من الوسط. مثلا كنت غنديرها انا غنعمرها بشاطط عندي تا كريمة اللوز، غادي نلفها بحال هكا البنات وغادي نمشي بها نيشان. انا هنا كندير تركت مثلا غنديرها مخمره كندير الشوكولا. هنا انا كما قلت لكم عندي la pâte شيطه، عندي كريمة اللوز غادي نعمرها بها كما غتشوفوا في الاخير. صافي كنحاول نسوديها، كنلصق مزيان ديك الحاشية اللي كتكون لتحت، كنرجعوا على الجمالية اللي كتعطي. شوفوا ال feuilletage كيفاش كيبان البنات. صافي تنكمل هاد الكرواسون تقريبا اللي عندي، تقريبا عطاتني شي 10 هذا. يعني كما كنقول لكم خدمت بالنص العجينة ديك المرة وعاودت خدمت بها دابا. صافي هنا غنكمل على نفس المنوال، نفس الشكل غنخرجها ونبقى نحط نكمل هذا. كناخذ انا شوية دائما القاعدة عندي باش كندهن، كندير صفار بيضاء ومع شوية الصوجه وشوية الحليب وكنخلط باش كتعطينا واحد la dorure زوين. صافي بعد ما كملت كما قلت لكم عطاتني quantité لا باس بها كما قلت لكم. غادي نديرها دابا في الطاوه وغادي ندهنها كما قلت لكم، نديرها la dorure، يعني شوية كما كتشوفوا كندير الصفار البيضاء كما قلت لكم الصوجه والحليب وكندخلها، كنشعل من التحت، كدوز واحد 10 دقائق كنديرها من الفوق. شوفوا كيفاش كتجي مفقحه، شوفوا كتبان لكم هي راه ماشي مخمره، هذه la pâte feuilletée الغير مخمره، كتعطي واحد الشكل زوين. هنا بعد ما خرجوا مباشرة كندير لهم من الفوق الكريمة اللوز وغنعاود نحلهم ونديرهم باش طيب فيهم الداخل. هذه اللي كيديروا المخابز اللي كتبان لكم بيضاء وكترشوا على السكر glacé. صافي هنا بعد ما خرجت ليا هذا هو الشكل النهائي، درت ليها اللوز effilé حتى هو كما قلت لكم غزالاتي. هذا هو الشكل النهائي ديالها، صدقوني جات رائعة ولذيذه لذيذة وعجبت الوليدات، واخا انا كانت تكون ماشي مخمره. كنتسناكم احبابي بتعاليقكم زوينة، باللايكات ديالكم زوينة، بال partage مع احبابكم صحابكم. ودائما غنشكر صحاباتي والناس الجداد اللي دخلوا عندي والناس اللي شافوني مع اختي مريم بركات وقالوا لي عزينا، كنقول لهم حتى انا كنعزكم، ونتلاقاو في فيديوهات بالاشكال المال.